مساء الخير، ازيكم؟ يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة وسعادة. المنيو بتاعت النهاردة بلح باللبن، شوربة كريمة فراخ، رز ابيض، كوسة بشاميل، سكالوب بانيه، كنافة بالتمر. تابعوا معايا. ده كيلو كوسة، مقطعاه شرايح بالورب كده. انا بحس شكلها اشيك يعني، او معرفش، انا بحب شكلها كده. ممكن طبعا كل واحد تقطع على حسب هي حابة ايه، ممكن تقطعيها مدور عادي يعني. بس انا بحب شكلها كده. وده ربع كيلو لحمة مفرومة متعصجة. والبشاميل بتاع الكوسة انا هعمله لايت من غير سمنة ولا زيت، وهتشوفوا هعمله ازاي عشان تكون خفيفة. هحط قطعة زبدة، وهبتدي لغاية اما تسيح كده شوية هبتدي احط الكوسة. هنزل على طول على الزبدة، وهحط عليها ملح وفلفل، وهحاول ان انا ما اسويش الكوسة قوي، يعني تبقى 3/4 سوا كده وتكمل سواها في الفرن. هنا حطيت عليها ربع كوباية مية علشان تساعد ان هي تستوي، او يعني ما تبقاش ناشفة قوي ولا تتلسع. فالمية دي هتساعد ان هي تدخل في السوا. وطبعا برضو التسوية على حسب ما انتي حابة، لو حابة انك تبقى مستوية اللي هي مهرية قوي، حاجة ترجعلك. انا بفضلها تكون 3/4 سوا وتكمل الباقي في الفرن. بعد كده هبتدي اشتغل على طول في البشاميل. ده لتر لبن بارد، انا كل ده بشتغل فيه على البارد. وحطيت لتر لبن وعليه 4 معالق دقيق، 4 معالق كبار، وملح وفلفل. وهقلب لحد لما اللبن الدقيق يدوب خالص في اللبن. هبتدي اشغل البوتاجاز. وهفضل طبعا البشاميل معروف لازم تفضلي واقفة تقلبي على طول في البشاميل علشان ما يكلكعش ولا يتلسع من في أرضية الحلة، يعني تتلسع. لازم تقليب على طول. هتلاقي هو سنة سنة هيبتدي يتقل معاكي. زي ما انتوا شايفين كده بدأ يتقل. وانا ما حطيتش سمنة خالص، هو كل حاجة على البارد. وبعد كده شغلت البوتاجاز. بحط بقى دلوقتي كريمة الطهي بتاعة جهينة، بتدي طعم حلو قوي للبشاميل. وهقلب برضو طبعا تاني، هفضل اقلب فيه علشان يعني يتجانس بقى كله مع بعضه، تقليب مستمر. حركة الكريمة دي بتدي طعم حلو قوي، يعني كأنك حطيتي قشطة كده او حاجة. هبتدي بقى بعد كده هوزع كمية من البشاميل على الكوسة. الكوسة مفروض ان هي خلاص استوت، او زي ما قلت يعني خلاص انا كده تمام بالنسبة لي، هي 3/4 سوا. هحط لها حوالي نقول كبشتين مثلا من البشاميل. انا الحقيقة عندي مشكلة ان انا بشتغلش بمقادير قوي، بس هما تقريبا حوالي كبشتين بشاميل. وهقلبها فيها كويس، وهحط برضو في الصينية او في القالب اللي انا هعمل فيه الكوسة شوية بشاميل في ارضية الصينية. البايركس ده حطيت في ارضيته كده، وحطيت بعد كده الكوسة وعليها اللحمة المفرومة متوزعة كده. طبعا اللحمة المفرومة تكتري وتقللي زي ما انت عايزة. واخر حاجة طبعا باقي البشاميل على الوش. وهبتدي احط قطع زبدة صغيرة قوي قوي على يعني على الجوانب بتاعتها. دي الكوسة بالبشاميل بعد ما خرجت من الفرن. ده شكلها. وشوربة كريمة فراخ، ورز ابيض. طبعا اللي حابب ياكل بعيش ممكن، بس انا بحب الرز. واسكالوب بانيه. وان شاء الله اشوفكم على خير في فيديوهات جاية قريب. مع السلامة.